بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي، نتمنى تكونوا بألف خير يا ربي آمين. مهم مرحبا بكم في قناتي وقناتكم صيدليتي مع إيمان. فيديو اليوم ان شاء الله هنتكلم لكم على انواع السيروات ديال السعلة، يعني بما فيه السعلة الناشفة اللي كتكون ناشفة جافة، والسعلة العامرة اللي كتكون منخمة. ان شاء الله نبدا لكم باكتي بيكس. اكتي بيكس هذا طبيعي، يعني محلول للشرب للاطفال والكبار. راح كيعملنا على راحه الجهاز التنفسي والام الحنجره. 200 ml، كيدير 74 درهم. هذا كيساعدنا على ازاله ديك الكحبه اللي كتكون ناشفه، كيرطب لنا وكينظف لنا الحلق وكيقوي لنا المناعه، كيعملنا على راحة الجهاز التنفسي. وهو يعني محلول مصنوع من مواد طبيعية، يعني من الكبار، من الصغار حتى الكبار، من 3 سنين حتى الكبار. اكتي بيكس، اكتي بيكس. نكهة ديالو نكهة الفراولة. كاينه عندنا اكينديكس. اكينديكس، هاد اكينديكس فيه عند ديال الكبار وفيه الصغار. ديال الصغار دابا هنا عندي انا ديال الكبار، هذا ديال الكبار اديلت. هذا ديال الكحبه الناشفه، كحبه ناشفه، ها هو كحبه ناشفه. الثمن ديالو كيدير 31 درهم فاصله 50. سيرو اديلت فيه حتى ديال الصغار، غير ما عنديش انا دابا هنايا باش نوريه لكم. انتما كتشوفوا اكيندكس، هذا اللي هضرت لكم عليه في الاول اكتي بيكس. اكيندكس فيه الكبار والصغار. نمشي لكم دابا الابيكسول. ابيكسول حتى هو فيه ادلت وفيه الكبار. هاد ابيكسول كيهدئ لنا القصبات الهوائيه، كيرطب لنا الحنجره. يعني مستخلصات هو من سمخ النحل، يعني طبيعي. ها هو كما قلت لكم، هو ابيكسول للكبار وعندنا ابيكسول للصغار. ابيكسول داير 79 درهم. هذا مزيان الحلق، لاغورج، مزيان التنفس، كما قلت لكم يرطب الحنجره وكيهدئ لنا القصبات الهوائيه. وعندنا ديال الاطفال ها هو نفس الفوائد. شنو اخر انا نشوف لكم؟ هاد بيوميلاز غير الحلق الا كان عندك الحلق بحال لا غورج، يعني كيبداوك بحال يقدروا يبداوك الحلاقم، يلاه يبداك البرد، تقدري ديري كتاخدي هادو دابا اللي هضرت لكم عليهم، سواء الكبار ولا الصغار. الصغار كياخذوا عويشقه صغيره فطور غدا عشاء بعد الماكله، الكبار كياخذوا عواشقه كبيره فطور غدا عشاء بعد الماكله. عندنا برونكاتيول. برونكاتيول حتى هو فيه الكبار والصغار. هاد برونكاتيول ديال كاربوسيستين، يعني الكحبه العامره، السعال اللي كيكون عامر منخم. عندنا برونكاتيول ديال الكبار كيدير لنا 31 درهم فاصله 20. هو هذا ديال الكبار، هذا ديال الكبار. وعندنا اونفون، ها هو اونفون. هذا تا هو السعال الجاف، كيرطبنا ديك السعله اللي كتكون جافه. داير 18 درهم فاصله 60. عندنا بروكلاغ سيرو. بروكلاغ سيرو حتى هذا ديال الكحبه، حتى هو هذا الثمن ديالو داير لنا 31 درهم. هو بروكلاغ. عندنا برونكوليبير عندنا حتى هو ديال الكبار وديال الصغار. ها هو برونكوليبير حتى هو عندنا ديال الكبار والصغار. السعله يعني اللي كتكون يعني كيعالج لنا اضطرابات افراز الشعب الهوائيه لدى البالغين.
مزيان. هذا حتى هو الكبير كيدير 51 درهم. الله اكبر الله اكبر. والصغير كيدير لنا 34 درهم فاصله 50. عندنا برونكو فلويد. برونكو فلويد عندنا حتى هو فيه الحجم الكبير وفيه الحجم الصغير. فيه عندنا الحجم ديال 125 ايميل هو هذا اللي عندي، وعندنا الحجم ديال 300 ايميل. هذا بلا سكر، يعني ياخذوه امال اللي عندهم السكر يقدروا ياخذوه. هذا مزيان. الكحبه العامره هذا كيتخاد عشقه فطور غدا عشاء مور الماكله. الصغير ديالو كيدير 20 درهم فاصله 40. الكبير ما عنديش دابا باش نوريه لكم. عندنا برونكو كود حتى هو فيه الحجم الصغير وفيه الحجم الكبير. حتى هو الكحبه العامره برونكو كود. ها هو الكحبه العامره. الصغير كيدير لنا 22 درهم فاصله 90. نفس الطريقه ديال السيروات اللي قبل، كتاخدي عشقه كبيره فطور غدا عشاء مور الماكله. كياخذوه الناس اللي عندهم السكر واللي ما عندهمش السكر. هذا اللي فيه زوين انه بلا سكر، يعني الناس اللي عندهم السكر كياخذوه. عندنا هو الحجم الكبير. الحجم الكبير فيه 300 ايميل. هو 300 ايميل. الثمن ديالو 41.10. هو 41.10. عندنا برونكو فلويد. برونكو فلويد حتى هو فيه الحجم الصغير وفيه الحجم الكبير. الحجم الصغير حتى هو هادو دابا اللي كنهضر لكم عليهم خاصين بالكحبه العامره، خاصين بالكحبه العامره. عندي الصغير كيدير 18 درهم فاصله 30. الكبير نقول لكم الكبير كيدير، المهم ها هما باش تشوفوهم باش تبقاو عاقلين عليهم. الكبير كيدير 39.80. عندي برونكو سيست. برونكو كيست حتى هو ديال الكحبه العامره. هو 125 ايميل. عندي ديال الكبار والصغار. هذا دابا اللي بين يدي ديال الصغار. المهم هذا زوين. الكحبه حتى هو العامره. عندي كيدير 15 درهم فاصله 10. هادو كلهم كيتخادوا من 2.5 الفوق ديال الاطفال. الكبار راه معروف يعني من 15 الفوق. عندي برونكو كود. برونكو كود داير 42 درهم فاصله 60. حتى هو فيه الصغير وفيه الحجم الكبير. هذا ديال 300 ايميل. عندي بروكسيل. بروكسيل سيرو. هو بروكسيل سيرو ديال الكحبه حتى هو مزيان. هادو كلهم دابا موجودين في الصيدليه. داير 33 درهم. كلهم هادو يعني كنقول لكم اللي كاينين في الصيدليه، يعني انواع السيروات ديال الكحبه العامره، السعله اللي كتكون خاويه. بالنسبه لهاد بيتاميل وهاد بيتوفون، هادو بالنسبه اللي عندهم الكحبه اللي كتجيهم على الضيقه، يعني بحال كيتوقفوا كتجيهم ديك الضيقه. هاد بيتاميل وهاد بيتوفون وواحد اخر تنوصل له، يعني الكحبه اللي كتكون على اثر الضيقه، يعني الواحد كيتوقف كتجيه ديك الكحبه حتى كتبغي توقفوا. عندنا بيتاميل. هو بيتاميل. هو بيتاميل داير 21 درهم فاصله 40. بيتاميل هو باش تشوفوه مزيان. بيتاميل. بيتوفون. بيتوفون حتى هو نفس بحال بيتاميل، يعني الكحبه اللي كتجيك اللي كتبغي توقف لك يعني الصدر ديالك، كتحسي بحال غادي توقفي امالين الضيقه، يعني حتى هو كيدير 21.90. ها هي بيتوفون. بيتوفون. بيتوفون وبيتاميل. نمشيو للكوديتيكس. كوديتيكس هو فيه ادلت وفيه انفو، فيه ديال الصغار وفيه ديال الكبار. بالنسبه للصغار كحبه الناشفه، هذا خاص بالكحبه الناشفه، كيدير 13 درهم فاصله 30. وبالنسبه هو ديال الصغار هو ديال الكبار. ديال الكبار هو حتى هو الكحبه الناشفه. الكحبه الناشفه كيكون الحلق ديال ناشف، يعني ديك الكحبه اللي كتكون ناشفه بزاف كتوقف، يعني ديك الكحبه اللي كتكون ناشفه كتقدر توقف لك، يعني كتحس براسك موقف، يعني خص ضروري شي سيرو اللي يرطب لك ديك الكحبه باش كتقدري تنفسي. هذا الكبير كيدير 20 درهم فاصله 50.
شنو كاينه عندنا دوسيفوكس. دوسيفوكس هذا مصنوع من الاعشاب، طبيعي، يعني مصنوع من هذاك غشاء ملكة النحل. دوسيفوكس مزيان، الكو ديالو الميل والمانس مزيان، هذا الحلق، الكحبه، ومواد ديالو طبيعيه. كاينه عندنا دريل فيه الكحبه الناشفه وفيه الكحبه العامره، وفيه بالنسبه للكحبه العامره ديال مالين السكر. نتكلم لكم على هذا الخضر، هذا الخضر ديال الكحبه الناشفه، الكحبه الناشفه فيه بلا سكر وفيه النورمال. هذا سون سكر اللي عندي هنايا هو داير 25 درهم. دريل الخضر ديال الكحبه الناشفه. هذا الكحبه العامره، هذا الغوز الاحمر ديال الكحبه العامره، غير هذا الغوز يعني بلا سكر، ديال سون سكر. الكحبه العامره داير 25 درهم حتى هو الخضر ديال الكحبه الناشفه، الغوز ديال الكحبه العامره ديال مالين سكر، هذا اللي في الاحمر ديال الكحبه العامره عادي يعني فيه السكر، حتى هو داير 27 درهم فاصله 30. ها هما خضار الغوز الاحمر. نمشي كاينه عندنا هاد ايفيكا، لا ماشي ايفيكا، سمحوا لي، ايفيدريل. ها هو ايفيدريل، هذا كيصلح للزكام، سيلان انفي، انسداد الانف، ديك النيوف اللي كانوا مسدودين، النيوفات اللي كانوا دايزين بالماء، كيصلح حتى الالم الراس والحمى السخانه. هذا ايفيدريل فيه حتى كومبريمي ديالو، فيه حتى الكومبريمي كيدير 17 درهم فاصله 80. عندنا اوفو حتى هو الكحبه اللي كتكون ناشفه، مضاد للسعال، كينصح فيه في حالات السعال الجاف والسعال الناتج عن التهاب الحلق والقصبه، خاص بالبالغين والاطفال يعني اكثر من 12 سنه. كما قلت لكم كياخذوا عشقه في الفطور، الغداء، العشاء، مر الماكله. الدراري الصغار حتى هما كياخذوا عشقه فطور غداء عشاء بعد الاكل. عندنا اوموكسول حتى هو فيه الحجم الصغير وفيه الحجم الكبير، كيتخاد كبار وصغار. هذا حتى هو كيتخاد عشقه 3 الخطرات في النهار. بالنسبه للحجم الصغير هو فيه 125 ايميل داير 18 درهم فاصله 60، وبالنسبه للحجم الكبير فيه 250 ايميل داير 34 درهم. ما قلت لكم الدواعي ديالو، الآفات الحادة والمزمنة للجهاز التنفسي التي تصاحبها يعني ديك الإنتاجات غير عادية أو الفاسدة للمخاط، خاصة حالات التهاب القصبة الحادة أو المزمنة، والتهابات القصبة الربوية يعني الربو، والنوبات الحادة لالتهابات القصبة والرئة المزمنة. هذه بالنسبه للبالغين ملعقه كبيره، والاطفال ملعقه صغيره من 2 حتى 3 الخطرات في النهار، سواء الكبار ولا الصغار. الصغار 2 حتى 3 ملعق صغيره، وبالنسبه للكبار من 2 حتى 3 ملعقه كبيره. وهاد فيتوبامبي يعني فيه الشكل بزاف، فيه فيتوبامبي غاز ابيتي ايمينيتي ديال المناعه، ديال الغاز ديال الشهيه، ديال الترانزيت ديال الراحه المعويه. وعندنا هذا اللي خاص بالنيوفات والحلق، فيتوبامبي ني ايغورج خاص يعني بالغورج الحلق، كيساعدنا على الراحه ديال التنفس وكيرطب لنا الحلق. فيتوبامبي ني ايغورج ديال الحلق والنيوف، كينشف لنا النيف وكيرطب لنا الحلق. فيتوغاكس هذا حتى هو مزيان، مصنوع حتى هو من اعشاب طبيعيه، يعني صمغ النحل، مصنوع من صمغ النحل ومستخلصات طبيعيه زائد فيتامين سي. الدور ديالو هذا كيعملنا على راحه المسالك التنفسيه والحنجره، والنكهه ديالو الفراوله يعني يبغيوها صغار وكبار.
هذا تا هو كيتخاد 10 3 الخطرات في النهار. وبالنسبه للصغار تا هو 10 3 الخطرات في النهار. عندنا فيتوبوليس نفس المكونات ديال فيتوغاكس، هو طبيعي. فيتوبوليس هو نفس الشيء، فيه ديال الكبار والصغار، فيه الكبار والصغار. حتى هذا فيه البروبوليس وفيه الزعتر وفيه فيتامين سي. فيه ديال الاطفال كيدير لنا 79 درهم. ديال الكبار حتى هو نفس الثمن 79.50. هذا بالنسبه للحجم الكبير، هذا فيه 250 مl. بالنسبه للكبار كيدير 99 درهم فاصله 50. ها هو فيتوبوليس. بالنسبه عندنا فلويبرون 200 مl، حتى هو ديال السعله 10 3 الخطرات في النهار. عندنا اكزابنومين، هذا حتى هو زوين. هذا بالنسبه اكزابنومين يعني كيتعطى للسعال المصاحب ديك التعفن الرئوي والتهاب الغشاء، الانف، والتهاب الجيوب الانفيه، والتهاب الحنجره، والتهاب القصبات الهوائيه. سمحوا لي. ها هو اكزابنومين، فيه ديال الكبار وفيه الصغار. بالنسبه للاطفال كيدير 23 درهم. هو اكزابنومين اونفون 23 درهم. وبالنسبه للكبار كيدير 27 درهم. هيستانورم هذا غير الحساسيه، يعني تقدر ديك الحساسيه اللي كتجيك من السعله تقدر ديرها، ولكن ماشي موضوعنا اليوم. نهضر لكم انا على اليوم على السعله وداك الشيء. اينالير كما قلت لكم بحال هذوك اللي هضرت لكم عليهم في الاول، بيتاميل وبيتوفون. سمحوا لي. اينالير سيرو حتى هو بالنسبه للسعله اللي كتوقفك، يعني كتادي ديك السعله اللي كتوقف لك، كتحس براسك بحال مضيق. اينالير كتاخذ 10 فطور غدا عشاء مور الماكله. شنو نشوف عندنا ميدي برونك حتى هو فيه انفو وفيه اديلت. ميدي برونك فيه انفو اي اديلت. حتى هو الكاربوسيستين يعني السعله العامره. فيه انفو اي اديلت. الانفو داير 16.40، حتى هو 10 صغيره 3 الخطرات في النهار بعد الماكله. والاديلت داير 26.50، حتى هو 10 3 الخطرات في النهار بعد الماكله. هما ميدي برونك انفو اي اديلت. بالنسبه عندنا ميكوسيل فيه انفو وفيه اديلت. هما شوفوهم مزيان. ايوا انفو اي اديلت. هذا السعال النخامي، يعني حتى هو الكاربوسيستين، يعني ديك الكحبه العامره. هذا كيرطب لك يعني كيحيد لك ديك بحال انتيبيوتيك، يعني ديك الكحبه، يعني بحال كيحيد ديك التنخم، كيساهم على باش كيحيد لك ديك السعله التنخميه. سمحوا لي. الصغير داير 19.40، هذا ديال الكبار سمحوا لي 19.40، وديال الصغار داير 12.90. وعندنا الحجم الكبير بالنسبه للكبار اللي فيه شحال نقول لكم، فيه 300 ايميل. هو 300 ايميل كاربوسيستين، كيدير هذا 46.90. عندنا ميكسول راه كتعرفوه، فيه الكبار والصغار. هو كبير كيدير 38.80، 250 مl. الصغير ها هو كيستعملوه صغار وكبار، 125 ml، كيدير 27 درهم. شنو دابا عندنا نهضر لكم دابا على بيكتريل حتى هو فيه الحجم الصغير وفيه الحجم الكبير. حتى هو بالنسبه للسعله اللي كتكون عامره، يعني كينظف لنا الصدر. كيدير 22 درهم فاصله 70.
28 وفيه حتى الحجم الكبير كيدير شي 38 درهم، غير ما عنديش دابا محطوط هنا. عندنا بوليري السعلة الناشفة، بوليري كيدير 23 درهم فاصلة 90، سعلة ناشفة. هو بوليري. بروسبون حتى هو عندنا غير ما عنديش بلاصتو تما. عندنا بيلمو فلويد السيرو الخضار اللي معروف بالسيرو الخضار، كيدير 360 ريال 18 درهم، حتى هو كيتخاض عشقه فطور غدا عشا مور الماكله. كاينه عندنا غيناتيول، في عندنا حتى هو ديال الاطفال وديال الكبار. كاربوسيستين حتى هو الكحبه العامره الصغار كيدير 18 درهم فاصلة 50، هو هذا الغوز. وبالنسبه للكبار حتى هو سعال يعني العامره، السعله ديك العامره كيدير 30 درهم. عندنا ستودال، ستودال هذا السيرو مصنوع غير من مواد طبيعيه، لوميوباتي طبيعي. ستودال هو زوين، هذا حتى هو هادو كيكتبوه الاطباء حتى هو بزاف، داير 28 درهم 28 درهم. عندنا تيربون، هو تيربون كيدير 23 درهم فاصلة 60. طوبليكسيل اي واحد كيعرفو، الكحبه الناشفه طوبليكسيل داير 15 درهم فاصلة 70، حتى هو كيرطب لنا الحلق. السعال الجاف والتهيجي للبالغين، كيستعملوه البالغين والاطفال ما فوق يعني سنتين، 15 درهم فاصلة 70. عندنا تريزيوم حتى هو الكحبه العامره، تريزيوم هو يقضي على الجراثيم وكيرطب لنا البلغم، هو داير 28 درهم فاصلة 50. عندنا توتيفين بحال السيروات اللي هضرت لكم عليه، يعني ديك الكحبه اللي كتكون كتادي لك التوقيفه، يعني كتوقف بها. توتيفين سيرو، توتيفين سيرو هو الثمن ديالو 53.30 توتيفين. عندنا تروفيريز، تروفيريز هو فيه الكبار والاطفال والزياده، دابا حاليا عندي غير ديال الاطفال كيدير 16 درهم فاصلة 10، هو تروفيريز اونفون. صافي كنظن سالينا السيروات كاملين ديال السعله الجافه والسعله اللي منخمه. وان شاء الله نتمنى نكون فيتكم في هذا الفيديو، طرقت لكم لكاع السيروات اللي خاصين بالسعله العامره والسعله الجافه، ونتمنى ان شاء الله تستافدوا مني. وفي الاخير تحياتي لكم متابعي قناتي، أتمنى ألا تبخلوا علي بالاشتراك والإعجاب والمشاركة مع الأصدقاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.